الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وآل وصحب كل منهم وسلم. اللهم افتح علينا فتوح العارفين، اللهم ارزقنا الإخلاص في النية والقول والعمل. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، آمين. أخواننا الأكارم، الأسبوع الماضي ابتدأنا بذكر كلام سيدنا الإمام السهروردي، يعني أقصد الإمام عمر السهروردي، مش عبد القاهر، يعني ابن المؤسس الأول السيد الإمام عبد القاهر، والناشر الإمام عمر شهاب الدين، لقبه شهاب الدين. ذكرنا لكم أنه من زوجة سيدنا أبي بكر رضي الله عنه، وأخذ عن عمه الإمام عبد القاهر وعن سيد الباز رضي الله عنه. وسيدنا الباز قال فيه: وآخر الشيوخ في بغداد، يعني آخر طبقة عالية تكون في بغداد، آخر أهل الطبقات العالية. كمان يقولون فيه: انتهت إليه تربية المريدين في بغداد بعد سيدي عبد القادر رضي الله عنه. ذكرنا لكم أنه قال أن السالكين أربعة، ما عدا هؤلاء الأربعة منهم سالكين بقى، ما عدا هؤلاء الأربعة ليسوا من أهل السلوك، يعني عوام أو فسقة وأهل أهواء أو أهل بدع أو غير ذلك، أصناف أشكال وألوان. فذكر أن الصنف الأول هو المجذوب المريد، المجذوب المريد، وهو الذي تفضل الله عليه بجذبة قبل السلوك، يعني عم بعيد شوية، وقد يكون هذا نشأ على طاعة الله، وقد يكون سلك بعد فسق أو بعد كفر، يعني أسلم بعد كفر وسلك، ومع ذلك من الله عليه بجذبة. ومعنى الجذبة أي جذب قلبه لله جذبة قوية، أي حصل في قلبه حضور لحب الله وتعظيمه بشكل كبير، ولم تزول عنه هذه الجذبة، بقيت في قلبه فساعدته على السلوك، فسلك بقوة وبهمة عالية. هذا المجذوب المريد، وهذا لا شك أنه منذ اللحظة الأولى من الجذبة تخلى عن كثير من العيوب، أو عن إذا بدك تحكي عن العيوب الظاهرة، عن كلها، عن كل العيوب. بقي عنده يعني ما يسميه هو عيب في حق نفسه من تقصير بالسلوك، يعني هو يظنه بحق نفسه أو يظن بنفسه الغفلة، فقد يقول عن نفسه هذا عيب. أما أنا قصدت بالعيوب أي العيوب الظاهرة الواضحة كالحسد والحقد والغل، تخلص من هذه الأمور لعله كانت ليست موجودة عنده حتى قبل الجذبة، لأن الله عالم، الله تعالى عالم سبحانه وتعالى، يعني من علم الله في هذا أنه مؤهل. كثير من الأمور أنتم تعلمون أن الإنسان، كل الإنسانية خلقت من طينة الأرض، فبعضهم خلق من الطين اللين، فمنذ ولادته تجد عنده ليونة قبل السلوك، يعني لا تجد عنده فظاظة، لا تجد عنده غل، لا تجد عنده حسد. فهذا إذا سلك يسلك بقوة، لكن ما كل الناس بتسلك، حتى هذه النوعية في منهم ما بيسلكوا. هذا توفيق الله وفضل الله. فهذه العيوب الظاهرة يتخلى عنها بسرعة. يبقى عنده، قال سيدي أبو يزيد البسطامي رضي الله عنه: زهدت الدنيا في يومين، ولكن الصعوبة فيما بعد ذلك.
قال الزهد في الدنيا شيء سهل. يعني نحن حنقتل حالنا إذا فينا نزهد بالدنيا ما عم نقدر، حنموت وما زهدنا، والله أعلم بالحال شو حيصير بالآخر. حقيقة الزهد وهو عدم تعلق القلب بالدنيا وكل أدواتها، كل أدوات الدنيا، يعني بجاهها ومالها، وعدم هذا التعلق وخروج الدنيا تماما من القلب. هذا هو حقيقة الزهد. يقول الإمام أبو يزيد البسطامي: زهدت الدنيا في يومين فكم كانت جذبته عالية، كم كانت همته عالية. قال: الصعوبة فيما بعد ذلك. يعني اعتبر سلوك ما بعد الزهد التمكن بمحبة الله، والتمكن بالتوكل، والتمكن باليقين، والتمكن بالشهود، واعتبر أن هذه الأمور هي التي هو يتكلم عن مثل طبقته عالية رضي الله عنه. مثل هؤلاء، يعني إذا بدنا نشوف حدا من أهل عصرنا بدنا نحطه بالميزان، أنا كأني عملكم هذا هو الميزان. هذا الشخص منذ البداية تخلص عن كثير مما عند الناس. هذه العصبية اللي عند الناس، عصبي بلحظة تخلص منها. لما حصلت له جذبة تخلص منها. عصبية بيطلع خلقه بغير محل المطلوب، بيغضب في غير محل المطلوب. ليس الشديد بالسرعة ولكن الشديد من يملك نفسه عند الغضب تحصل عليها. ما عنده هذه العصبية، ما عنده هذه الحماقة، ما عنده الغباوة، ما عنده تخلص من كل هذه الأمور. يعني عنده حسن التصرف منذ البداية. يبقى ماذا عليه؟ ماذا يبقى عليه؟ السلوك بماذا؟ بالمقامات العالية. لذلك تجد الأكابر كسيد عبد القادر رضي الله عنه وقدس سره العزيز، لما دخل على سيد حماد الدباس وبقي على بابه أكثر من يوم ولا يفتح له، ثم فتح له وأغلق الباب بوجهه بقوة كأنه عم يكحشه، هو بده إياه. هو قال لأصحابه: لقد اصطدت بازا، لكن أراد امتحانه منذ اللحظة الأولى. في حين أكثر المشايخ بالغالب لا يمتحنون مريديهم بهذه الطريقة، لأنه الأصل شو هو؟ الرفق واللين، الأصل هكذا. وإذا امتحنون بيمتحنون بأشياء خفيفة، بأي أشياء، مثل ما امتحن سيد أحمد شاكر الزعبي رحمه الله. هذا رجل من كبار الأولياء، ولم يمضى على وفاته أكثر من، يعني مضى على وفاته نحو 70 سنة تقريبا فقط، وبلغ مبلغا عاليا من حيزوق معروف، اسمه معروف. جاء رجل إليه من أهل طرابلس وقال له: لو تعطيني سرا، تعطيني شيء فيه سر. فقال له: إن شاء الله أعطيك، ولكن سأعطيك هدية سأرسلها إلى صديق لي في طرابلس. يعني بدأ نتفة وقت هيك ما بسيارة طلع، احتمال يكون على الدابة، بدأ كذا ساعة. قال له: سأرسل هدية إلى صديقي معك، إذا أوصلتها إليه فعد إلي حتى أعطيك السر. بيمتحنوا بشيء خفيف، ليس كامتحان سيد حماد الدباس للباز. فهذا الرجل أخذ علبة مغلقة، وبعد ما انطلق من سيد أحمد شاكر بقليل، يعني ما في ربع ساعة، في شيء حركة بقلب العلبة، حركة تخربش. قال: شو في بقلب العلبة؟ قال في نفسه: ما في هذه العلبة. بفتحها ما بفتحها. قال: افتحها شو فيها. قام فتحها، طلع فيها فأرة نطت من العلبة وهربت. كان فيها فأرة نطت من العلبة وهربت. فقال: شو بيبعت هدية فأرة لصاحبه؟ شو على الشيخ هذا؟ ما استهزأ فيه، بس عاد إليه قال: يا سيدي، يعني أن تهديه فأرة؟ قال له: فتحت العلبة؟ قال له: نعم. قال له: أنت لم تؤتمن على فأرة، كيف أتمنك على سر من أسرار الله؟ كيف بدي أتمنك على سر من أسرار الله؟ لست أمينا على فأرة. فإخواننا الكرام، سيدي عبد القادر قدس سره هذا قطب الأقطاب، لم يأتي الزمان بمثله. لما نضرب مثل فيه، مش معنى عم نضرب مثل بواحد منه قطب عادي حتى، ولا ولي عادي رضي الله عنه. ثم بعد أن استقبله، بعد صار لا يطعمه ويصغر في وجهه
ولفترة من الزمن حتى استهان به من مريدي سيدي حماد الدباس، ظنوا أن الشيخ عبد القادر لا خير فيه، لأن الشيخ حماد يعامله معاملة فيها قسوة من دون كل المريدين. ثم لما استهان به أصحابه أو وفاقه قال لهم سيدي حماد رضي الله عنه: كنت أمتحنه فرأيته جبلا لا يهتز. هذه الطبقة العالية المجذوب المريد من أين أويبكم؟ رأيته جبلا لا يهتز، رأيت قلبه لم يتأثر، كأني منعم عيط، كأنني لا أصرخ في وجهه، كأنني لا أمنع عنه الطعام، قلبه مع الله. قال لهم: كنت أمتحنه فرأيته جبلا لا يهتز. ثم بكى سيدي حماد وقال لسيدي عبد القادر وهو في أول شبابه، قال له: يا عبد القادر، الدولة اليوم لنا وغدا لك، فإذا صارت لك فارفق بهذه الشيبة ولا تعاملني كما عاملتك. يعني بشره بأنه سيصير في مكانة عالية وهو حي، سيصير شيخا على شيخه. هذه هي الطبقة العالية. غالبا هذا المريد المجذوب المريد منه شرط أن كل واحد من هذه الطبقة يكون كسيد عبد القادر أو الرفاعي أو النقشبندي أو كذا. هؤلاء من أفراد الأمة، من أفراد الأمة، يعني من أفراد الأمة، خواص الأمة. ليس شرط أن يكون بنفس المستوى، لكن أضرب مثل: قلبه لم يهتز. فهذا هو حال من المجذوب المريد من أول لحظة، ما بقى عنده عصبية. كثير من الأمور التي تغضبك لا تغضبه، كثير من الأمور التي تزعجك لا تزعجه. لا، مجذوب، قلبه مجذوب نحو الله لله، انجذب لخالق الخلق فبقى يتأثر كأنه لم يرى الخلق. هذا من البداية. فكيف يكون سلوكه؟ فهذا المجذوب الذي صار مريدا بعد السلوك كما بينت هو من الأناس الذين يصيرون في أعلى الطبقات. فهذا حال سيدي عبد القادر وحال سيدي مالك بن دينار وإبراهيم بن أدهم، كلهم من أهل هذا الصنف، من هذا الصنف. حصل لهم جذبة ثم السلوك بهمة. وبينت لكم في الأسبوع الماضي ولو كنت عم عيد بعض الشيء، بينت لكم أن السلوك يهون عليه لما في قلبه من الحب لله. وقلت لكم أن من أحب يبذل الكثير من أجل محبوبه. حتى بينت لكم أنه لو شخص أحب شخص يبذل الكثير من أجله. أنا بعرف ناس عم بتموت نفسها كرمال من زعماء، صحيح ولا لا؟ بحبوا زعمائهم، وزعيمه قد يكون من أهل الضلال، عم يفدي بنفسه لأنه يحبه. فما بالكم إذا كان الحب لله؟ أموت على حبك ثم أحيا، فكم أحيا عليك وكم أموت. ستنا رابعة العدوية تقول ذلك: أموت على حبك ثم أحيا. بحبك عم موت وبحبك عم عيش. بحبك الموت يا رب، بحبك أموت، وبحبك يحيا قلبي، فكم أموت عليك، أحيا عليك وكم أموت. عم توصف حالها أنه كل يوم بصير حال الميت وحال أحلى الناس بحال مع الله عز وجل. هذا الحياة عم تسميها، وعم بتدوب أحيانا بحب الله عز وجل. عم تشبه هذا بالموت لما يحصل لها جسمه بيصير. شو بيصير حوله؟ هذا حال من كان كذلك. شو بيصير بجسمه يا سيد؟ كأنه يطحن بالطاحونة، لكن متلذذ. ما يقول سيد أحمد عز الدين الصيادي أبو علي الصيادي رحمه الله، قال: ما وصلت إلى ما وصلت إليه حتى سحقت عظامي بالطواحين. قال ببيت شعر، بس قالها ببيت شعر. ساعة من الأحمال وساعة من الفرح. هذا حال مين هلا؟ حال المجذوب المريد. اللهم اجعلنا من هذه الطبقة يا رب. الله قادر على كل شيء.